تشوفني انا حافقه ولا لا؟ هيا ما تتعاركوش ما تتعاركوش، هاتوا هني ندني لكم طبق بالبشكوتو. بشكوتو؟ عاد اليويو نتاع امي فضيلة اهون. اهون يا نكاره؟ يويو امك فضيلة اللي طرزت بها حناكك وكليت شطره قبل ما يتشحر. ايه يا بنتي يزي من اليويو، كان تكمل هكا ما تقعد عندك حتى نقطة ضعف في بدنك. Stress يا ماما stress. خليها تاكل، اليويو نتاعي خفيف يتاكل فوق الشبع. يا يويو عندي برشا ما كليتش منه. تفضل بالشفاء والعافية كول. يهبل بنين vraiment، يعطيك الصحة اختي فضيلة. اسمع ذوقك عيبة يويو تحفة. حتى انا والله صبحت جيعانة اليوم، والله بالمجد بنين. هاي تمتع وذوق هذا عملته على الفجر. شنو هالبنة يا امي؟